السلام عليكم. بغيت نسقسيكم عافاكم، ملي شي واحد تيعرف هذا الجواب يقولها لي. علاش البنات اللي تيديروا البوتوكس بحال مثلا هذيك اللي تيقولوا ليها ساريكول، هذيك اللي تيقولوا لها حتى هي شيماء الكذابه، سميتها ياك، تيقول شيماء الكذابه اللي ضل طالقه في السلوكيات، اللي تتكري الفيلات وتقول شريت الفيلات، هذيك علاش يديروا هكا؟ انت كوني هضرتي ياك. ايه علاش يديروا هكايا؟ تيبقاو يديروا. انا كنت باغا ندير البوتوكس ولكن ما شحال هذه، ومشيت باش نديرو ما يقولوا لي ما نديروش لك، هي فمك زوينة اش باغا تخسريه؟ قلت لهم انا باغا نخسر جاتكم نحط الفلوس ديال البوتوكس نفخ ليا احسن، ما عنديش القنفه الكبير، ما عنديش القنان، شفتوا ما عندي غير هذه وما عنديش فوقانيه. قلت لهم ديروا لي البوتوكس، قالوا لي لا ما نديروش لك، بغيتي ديري نديروه لك، ماشي نقول لك لا، ولكن تخسري فمك داكشي ما ديري حتى حاجة. شحال هادي قرن زماره، غتكون دابا شي 7 سنين. ودابا مؤخرا تشوف البنات هكا في التيك توك، دابا خرج التيك توك ولا نشوف العجب، تشوف البنات تيكونوا يهضروا تيديروا كل ساعة يديروا بحال تقولوا قنوفه، بحال قنوفه ومتقله عليهم ماشي ديالهم. ما عرفتش والله الا خوتي هادشي اللي بان ليا، ماشي تنقص منهم شي حاجة، غير باش ما كنقولوا ليا واش انا اللي تنتخيل ولا هادشي صحيح. تيقول هضر معاك وانت ما عارف واش يهضروا معاك ولا تيعيبوا فيك باش يكونوا ياكلوا، ما عرفتش كيفاش يديروا. ياك سيدي تياكل دابا فمهم محلول ياك ما خوتي بوكو. بغيت انا ندير القادومه، هادو ما عندي ما نقدر ما نديرهمش، هادو درتهم نجي خايبة. بغيت هادي حتى انا، ولكن لا درت هادي غنولي الباب بحال عبد القادر، هذا هو المشكلة. فهمتوا؟ ما ولا تغلط انا وخويا ما يبقاوش يعرفوا شكون هو الراجل وشكون هي المراة. القوي ديما نتغالط مع خويا، حيت انا تنشبه ليه ونتغالط معاه، ما يبقاوش عارفين شكون هو الراجل وشكون هي المراة. نبقى بحال هكا من احسن، نبقى بحال هكا نيت. انا نخسر فلوسي، نخسر فلوسي في هادشي ديال البوطوكس ونلب حتى انا، ويبقاو شلاق من نهار يتفشوا يبقاو مدلدلين. ويلي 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 عشوها. درك المشكلة يشرفوا قبل الوقت، ملي تحيد البوطوكس صافي توا شارف.